410 هذاك 410000. Vive la cloche. واه هذاك مازال ريال هو وهذاك. عدل هذاك فيه كبير وصغيره، يتباع ensemble، واه يتباع ensemble. مبقاوش وقيلا كانوا في السلة لهي، هكا في السلة لهي ماذا؟ السلام عليكم les abonnés تاعنا تاع بلبلونا خير، مرحبا بكم. نعاود ولينا في حلقة جديدة. نتاسف على الخميس اللي ما درناش ال live، الله غالب كان عندنا la charge، والله العظيم لا كانت عندنا la charge déjà راهي كاينه ثاني. على بالي نتاسف ثاني وسمحونا بالبزاف على المحل اللي راه شوية راه مروبل، والله نتاسف هذا بالبزاف، الله غالب رانا معاه، والله رانا معاه ليل ونهار، والله لا ليل ونهار باش نسقموه، وان شاء الله تكون كاينه راهي قريب، الحمد لله راه قريب يتسقم ان شاء الله. Donc سمحونا بالبزاف على الفوضى اللي كانت عندنا في المحل، والحمد لله نشكر جزيل الشكر les clients تاعنا، كان كاين اقبال ما شاء الله الخميس واليوم ثانيك، نشكرهم جزيل الشكر. رانا عاود ولينا في حلقة جديدة، مرحبا بكم. اليوم راه كاينه حلقة شابه ان شاء الله، donc بارطاجيونا ال live هذا le maximum. اليوم دروك راكم تشوفونا في هاد la gamme، غادي نعاود نوريوها لكم ليه parce que داك النهار كانت شوية فوضى. دروك غادي نوريها لكم حاجة بحاجة وب les prix تاعها bien sûr، وغادي نزيدو نروحو ثاني كمل هيدا راه كاينه سلعه ما شاء الله دخلتنا، نروحوا لهم ان شاء الله. Donc بارطاجيو ال live هذا، بارطاجوه لنا le maximum، طلعوه لنا le maximum باش نكونوا كاع في رحبه، وان شاء الله كتعجبكم السلعة تاعنا تاع اليوم. راه كاينه حلقة شابه اليوم، حلقة شابه في الشباب. Donc بارطاجيو الله يخليكم، بارطاجيو le maximum. السلام نهار الخميس كانوا بزاف غاشي، الله يبارك، الله يبارك فيك مدام رانيا. Oui كان كاين بزاف غاشي، الله غالب عليها، راهي كاينه شوية فوضى في الحانوت، والله ما نجمنا نسقموها ولا نجموها نستفوها، parce que راهي vraiment راهي شوية كاينه فوضى عليها. نسمحونا بالبزاف على هذه الفوضى، كاين بزاف الناس شكاولي من هذه الفوضى، والله العظيم رانا معاها ليل ونهار، ليل ونهار غير باش نسقموها ان شاء الله بحول الله، والحمد لله راهي تسقم ان شاء الله، راهي تسقم وحده وحده، راهي تسقم ان شاء الله. Donc ما عليكم غير تبارطاجونا كيما العادة، هيا كيما العادة بارطاجونا، طاقوا الحباب، طاقوا la famille، الخوت، الخال، la famille، toujours. السلام. وين المحل؟ المحل انا متواجدين على quatrième périphérique وهران بيرجير، رانا حدا dépôt l'essence صديقي، sinon اللي يعرف ستاد تاع وهران انا كي حداه، ماناش بعد عليه. Service à table mosaïque شحال؟ Service à table mosaïque service complet يدير 8000 دينار، 800000، فيه 26 pièces، 26 قطعه. حبيت اليوم نشري بزاف حاجات، لقينا الحالة كامل خلطه. Oui غاتني عمر، الله غالب، والله سمحينا مدام، الله غالب vraiment راهي شوية على بالي، بصح الحمد لله رانا بشوية بشوية ان شاء الله، بشوية بشوية غادي يسقم الحانوت، وان شاء الله كاع تنجموا تفوتوا، تنجموا تدوروا à l'aise ان شاء الله بحول الله. والله رانا معاه، على بالي، على بالي هادي، على بالي بها. ما خصكمش خدامه، مرحبا بك مدام، خصنا مش ما خصنا، جيبي غير ال CV تاعك ان شاء الله، حطيه لنا هنا ان شاء الله بحول الله، راهي خصنا خدامه ماشي مشكل. هيا بارطاجو طلعونا ال live، طلعونا ال live باش نبداو ان شاء الله بحول الله، باش نبداو بهاد la gamme. راهي كاينه gamme، راهي كاينه ما شاء الله les plateaux، كاين des plateaux كاين، وغدوه ثاني ان شاء الله بحول الله راهي كاينه السلعة، والله غير سلعه ما شاء الله دخلتنا ثاني اليوم، وغدوه ان شاء الله ثاني غادي تدخل. تبارك الله السلعة تهدر، السلعة تهدر روحها، السلعة تهدر روحها. شوف الله يبارك ما شاء الله هاد ال service اللي دخل، لكن ما ورينا لكمش غاية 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 غاية. اليوم غادي تشوفوه ما شاء الله، راه فيه plusieurs motifs. شوف كي داير، الله يبارك ما شاء الله، يعجب. راه فيه الكبير وفيه الصغير. دير مع هذا علي، دير مع هذا، خف خف. دخل تانيك service satin شباب بزاف، فيه الكبير وفيه الصغير. شوف كي داير، الله يبارك، فيه الصغار كيما هكا والكبار كيما هكا. هذا نجم تاني كيجي كافي، تاني كيجي شباب بزاف هذا. وراه فيه السومه، دوك نبداو السومه وحده بوحده ان شاء الله. donc ما عليكم غير تبارطاجوا لنا، الله يخليكم بارطاجوا هذا ال live باش نبداو. هيا طلعونا شويه، طلعونا شوية باش نبداو. هيا زيدونا شويه، زيدونا شويه. هاي دي la gamme تانيك ما شاء الله، هذه شوف كي دايرة، راهي منظمة الحمد لله. donc بسم الله على بركة الله نبداو بعدك les porte-gâteaux تاع niveau واحد. شوف الله يبارك les motifs اللي فيه. غادي نعاودو نضربو طله خفيفة برك parce que الناس كاين على بالي بلي فوتها، كاين اللي يقول لك هذه فوتناها déjà على بالي، هادو غير باش خاطر كاين des modèles ما شفناهمش كاع، هادو كانت مخلطه شوية. donc غادي نوريهم وحده بوحده وخف شوية، غادي نخف شوية وراه فيهم les prix. donc هادو les pièces شو كي دايرين الله يبارك، هادو كاع les modèles راهم داروا 290,000. ها هو داك le prix اللي تاع 290,000، هادو تاع pièce وحده وراه كاينه la quantité ما شاء الله الله يبارك. donc هادو شحال داروا؟ 290,000. شو الله يبارك كي دايرين شابين بزاف. ما شوف ما تخاف عليه حالك، ما يتصدى لك ما والو، استحفظ برك. هذا ما كان. زيد دخلوا معنا هاد les paniers شو كي دايرين الله يبارك. هادو des paniers à gâteau، هادو شغل des porte-gâteaux. شو الله يبارك ما شاء الله، حاجة روعه. جايين 3 pièces. شو كي دايرين، دوك نجبد لكم واحد تشوفوه. voilà هذا الصغير، هذا يجي فيه les gâteaux الداخل. شو كي دايرين هادو، يجي فيه les gâteaux، تجي حطه تاعها شباب بزاف، تحطيها sur la table تجي شباب بزاف. شو كي دايرين الله يبارك ما شاء الله. هادو 3 pièces، دوك نقول لكم شحال، ما تقلقوش دوك نشوفوهم شحال. هادو 3 pièces دوك نقول لكم شحال داروا. sac doré bon هما جايين par pièce، les prix تاعهم راهم هنايا. alors هذا الكبير تاعه دار 7500، هذا الكبير كاع دار 7500. دوك نزيدو نشوفو الاخرين شحال داروا. فريال كي قاضوا ال prix تاع هادو moyen 7000 دينار، والكبير كاع والصغير كاع 6500. donc الصغير كاع 650,000، ها هو هذا 6500 ما شاء الله شباب بزاف. ال moyen دار 7000 دينار. دوك نوريه لكم بحال هكا. voilà هذا le moyen تاعه، وفيه les motifs، فيه les modèles. هذا دار 700 دينار، والكبير تاعه كاع ها هو هذا. شو كي داير الله يبارك ما شاء الله، كبيرة كبير ما شاء الله. هذا دار 7500، 750,000، شابين من بزاف. ها هما هادو تانيك ما يكحلوا لك ما والو، matière تاعه شباب بزاف.